سالو لي زامي، معكم عماد زنيتي. مرحبا بكم في حلقه جديده من لا سيري ديالكم ابروندر لو فرونسي اون 60 توجور. ان شاء الله في هذه الحلقه هذه غادي نشوفوا لا فراز، نشوفوا لي فورم ديال لي فراز، وغادي نشوفوا لي تيب ان شاء الله، وغادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس على فان. غادي نخلي لكم واحد ليكزيرسيس غادي تجاوبوا عليه وتجاوبوني في لي كومونتير ان شاء الله، وغادي نصحح لكم اللي كاين شي اخطاء غادي نصححهم، ما كانوش غادي نقول لكم بان راه صحيح. غادي نبداو على بركه الله. لي فراز الدراري اون فرونسي كاينين بليزيور تيب باش تفهموا، ولا بزاف ديال الانواع، بزاف ديال الانواع ديال لي فراز. من بين اهم الانواع الدراري اللي تنستعملوا بزاف حنايا هي لا فراز سامبل. لا فراز سامبل هي الجمله البسيطه، ولا لا فراز كومبوزي الجمله المعقده. انا نشرح لكم شنو هي الجمله البسيطه وشنو هي الجمله المعقده. الجمله البسيطه الدراري باغ اكزومبل elle fait son devoir، هو يعمل واجبه، هو يعمل واجبه. elle fait son devoir فيها sujet verbe et complément، sujet verbe et complément. فهمتوني؟ الجمله البسيطه تكون فيها sujet verbe complément، تيكون verbe واحد، عقلوا تيكون verbe واحد. هادشي اللي تنقول لكم انا بنادم اللي يلاه تيتعلم من الاحسن يبقى يكتب غير دي فراز سامبل فيهم غير سوجي وفيرب كومبليمون، يعني فيرب واحد، ما تيبقاش يتعمق بزاف. كاينين لي فراز ولا لا فراز كومبلكس، الجمله المعقده. باغ اكزومبل ما مير ا اوبليي d'acheter les dates. ما مير ا اوبليي d'acheter les dates، امي نسات اشتراء التمور. هنا عندي الدراري دو فيرب، عندي اوبليي وعندي اشتي، عندي اوبليي وعندي اشتي. هنا الدراري لاحظنا قلنا ما ميغ هنا تنهضروا على لو باسي، يعني صرفنا اوبليي لو بروميير ديال لو فيرب دو بروميير جروب هو اوبليي، صرفنا او باسي كومبوزي. و اشتي خليناه الدراري ها هو بقى عندي ما تصرفش، حيت الا كانوا عندي جوج ديال لي فيرب تنصرفوا غير الاول والثاني اللي لاصق فيه ما تنصرفوش. عقلوا على هاد القاعده. وهنا لي دات هو كومبليمون. فهمتوا؟ هذه فراز كومبلكس. عقلوا فراز سامبل تيكون عندنا فيرب واحد، فراز كومبلكس تيكونوا عندنا دو فيرب، 3 فيرب، 4 فيرب، على حساب هذيك لا فراز حنا اللي بغينا نكتبوها، شنو الميساج اللي بغينا نوصلو منه. وانا يستحب للدراري يلاه تيتعلموا الدريات يخدموا بلي فراز سامبل، حيت سامبل تيكون ميساج افيكاس وتيكونوا ما تيكونوش الاخطاء قليل فين تخطا. فوالا غادي نشوفوا الدراري لي فورم دو لا فراز، لي فورم دو فراز، لي فورم دو فراز هي شكل ولا اشكال الجمل، شكل ولا اشكال الجمل. لي فورم الدراري كاينين بزاف ديال لي فورم، انا كتبت لكم غير 3 فورم اللي تنستعملوهم بزاف، اما كاينين بزاف ديال لي فورم دوطخ فورم. كاينه لا فورم افيرماتيف، لا فورم افيرماتيف اللي هو الجمله الخبريه ولا الشكل الخبري. لا فورم افيرماتيف هي الجمله تكون عندنا نيشان، تيكون تنوصلوا واحد الميساج معلوم، بحال قبيله فاش قلت لكم elle fait son devoir، هذه جمله خبريه حيت خبرت لك قلت لك هو يعمل واجبه. كاينه لا فورم نيجاتيف، لا فورم نيجاتيف، لا فورم نيجاتيف الدراري هي النفيه، بحال تندخلوا هذيك نو با، واش فهمتوا؟ تنقولوا نو با، بحال تنقول لك جو نو مونج با، جو نو مونج با، تندخل هذيك نو با. كاينه لا فورم انتيروغاتيف اللي هي الاستفهاميه، لا فورم انتيروغاتيف هي تندخلو كيستيون تنسولو. فهمتوني ولا فهمتوش؟ مثلا جمله انتيروغاتيف تتقولو كومون تو تابيل، كومون تو تابيل، كيل اج as-tu. هادو كلهم سو سون هادي فورم انتيروغاتيف، حيت تيكون عندنا واحد العلامات ديال الاستفهام، تتكون جمله استفهاميه. فوالا هادو من لي فورم، انا درت لكم 3، اما كاين دوطخ فورم الدراري مبغيتش نتعمق معاكم، درت لكم غير ليسونسيال ديال ليسونسيال. كاين الدراري لي تيب، هادو عقلوا عليهم مزيان. لي تيب دي فراز كاينين 4، هادو بالاخص اللي باقيين يلاه تيقراو ويقراوهم ضروري تقراهم. كاينين لي 4 تيب دو فراز، لي 4 تيب دو فراز هما انواع الجمل الاربعه، كاينين 4 انواع. كاين اول تيب الدراري لا فراز ديكلاراتيف، لا فراز ديكلاراتيف هي بحال افيرماتيف. لا فراز ديكلاراتيف هي الجمله الخبريه، تقول لي شي خبر، غير تقول لي شي خبر، مثلا لو دوكيمون a été transmis par le coursier، لو دوكيمون a été transmis par le coursier. تتسالي في لافان الدراري بنقطه، تتسالي بنقطه. عقلوا معايا مزيان. لا فراز ديكلاراتيف تنوصلوا ميساج، تنوصلوا واحد الميساج سامبل وتتسالي بنقطه. كاينه لا فراز اكسكلاماتيف، لا فراز اكسكلاماتيف اللي هي الجمله تعجبيه، تنتعجب. باغ اكزومبل
كيل اسبري دو سانتيز، هي تتقرا بحال هكا تتقول كيل اسبري دو سانتيز. فهمتوا؟ تتسالي الدراري بعلامة تعجب، تتسالي بعلامة تعجب. عقلوا ديكلاراتيف تتسالي بنقطة، اكسكلاماتيف تتسالي بعلامة تعجب. كاينه اون اوتر فراز الدراري ولا تيب اخر اللي قلنا فراز انتيروغاتيف. فراز انتيروغاتيف اللي هي جملة استفهامية، جملة استفهامية. تنقولوا quand pensez-vous envoyer les résultats؟ quand pensez-vous envoyer les résultats؟ تتسالي بعلامة استفهام. فراز انتيروغاتيف تتسالي بعلامة استفهام. عقلوا مزيان. كاينه فراز انجونكتيف، انجونكتيف. كاينه فراز انجونكتيف اللي هي الجملة الأمرية، جملة أمرية تنأمروا هذاك الشخص بشي حاجة. مثلا تيزيفو، تيزيفو تتسالي بنقطة، تيزيفو تتسالي مثلا بنقطة. عقلوا كاينه ان فراز ديكلاراتيف جمله خبريه، كاينه فراز اكسكلاماتيف جمله تعجبيه، كاينه فراز انتيروغاتيف جمله استفهاميه، كاينه تتسالي انتما جمله فراز ديكلاراتيف جمله خبريه تتسالي بنقطه، فراز اكسكلاماتيف جمله تعجبيه تتسالي بعلامه تعجب. فوالا فراز انتيروغاتيف جمله استفهاميه تتسالي بعلامه استفهام. فراز انجونكتيف جمله امريه تتسالي بنقطه. ولا تنقولوا une phrase impérative. impérative هي injonctive بحال عقلوا عليها. كاينه الدراري حاجه اخرى. فوالا هادو هما لي تيب اللي قلت لكم. هنا غادي نعطيكم ليكزارسيس اللي قلت لكم في الاول. غنعطيكم واحد ليكزارسيس، ديروا لي ريبونس في لي كومونتير ان شاء الله، وغادي نصححهم اللي عنده الاخطاء، اللي ما عندوش غادي نقول له بان راه ما عنده حتى شي اخطاء. فوالا الكيستيون الدراري اللي غادي نقول لكم هو عطيني كل فراز شنو التيب ديالها. عطيني كل فراز لو تيب ديالها. عندنا ne prends pas ce chemin، ne prends pas ce chemin. عندنا quelle surprise، quelle surprise. عندنا vas-tu à l'école، vas-tu à l'école. عندنا je vais au cinéma. نعاودهم ne prends pas ce chemin، quelle surprise، vas-tu à l'école، je vais au cinéma. فوالا الدراري هادو هما لي كيستيون، ولا هذا هو ليكزارسيس فيه هاد لي كات فراز. غادي تقولوا لي شاك فراز شنو هو التيب ديالها ان شاء الله. المهم هادو هما الدراري لا فراز، هادو هما لي زيليمون ايسونسيال اللي خصكم تعرفوها في لا فراز اون فرونسي. كان معكم عماد زنيتي. ما تنساوش تبارطاجيو مع فوزامي، تخليو دي كومونتير وتجاوبوني على ليكزارسيس، وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون شي حاجه زوينه. السلام عليكم.